السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار. ورياض محرز يطلع ال moral. اي première mi-temps تاع محرز، بيناتي جاب لهم بيناتي تاع خيسوس. normalement هو يتيريها، على بالك ماشي خيسوس يتيريها، normalement هو يتيريها. هذا هو محرز يا غوارديولا. كي نقولوا لك لعب محرز، ماشي نكرهوك، لعب محرز، لان محرز هو ال mouvement، هو اللي يدير ال mouvement، هو اللي يصنع ال mouvement في ال terrain. وكيما قلت لكم، محرز des fois يبدل الخطة تاع غوارديولا، يبدلها. شفنا كيفاش محرز من la droite la gauche الوسط في la défense. باك شتو في la défense، ال rôle يخدم، ال rôle يخدم. شوف كيفاش محرز، انتوما دروك انت شفنا كيفاش تاع كيسمو هذيك اللي عطاها الستيل اللي لعب هذاك كيسموه يا ربي وين، ستيرلينغ اللي ضيعها، اللي لعبها ما بين زوج جواره، passe ما بين زوج جواره، كما يقول لك كره حاسم. انا بانت لي خاطش داخل في ال carré 18 وضيعها. انا بانت لي باللي هذاك خيسوس ما بغاش يماركيها but ما تنحسبش على محرز. انا بانت لي كيما هكا. محرز مستوى الله يبارك، الله يجعل يقعد كيما، خاطش علاه نحتاجو. انا محرز انا كي يلعب نبدا نقول يا ربي يا ربي يا ربي ما يصرالو والو. فيطو علاه، فيطو على l'équipe nationale، فيطو نشبعوه في l'équipe nationale. ماذا بيا يلعب 150 partie في l'équipe nationale، فيطو يحطم كلش كاع كلش، niveau لعب، عدد المباريات في المنتخب، عدد الاهداف، عدد، فيطو يحطم كلش محرز. فيطو يبقى تاريخ مصنوع تاع محرز، تاريخ تاعو مصنوع. انا تبان لي كيما هكا. هذا هو رياض محرز. اي تريح على بالك، يصنع لك mouvement، يصنع لك centre commerce هكا، الناس رايحة تمشي تخدم، الناس تاكل تشرب الفواكه صوالح les fraises، يبيعوا الورد من جهته. شو رياض محرز نتوما ما شفتوش في جهته حانوت حدا حانوت، واحد يبيع في الورد، واحد يبيع les fraises، واحد يبيع banane، واحد يبيع التفاح وبعويد. هذيك الجهة هذيك تاع la ligne هذيك تاعو عند la touche فماك، على بالك واحد كنت تركز مليح تشوف حوانيت الورد صوالح وكلش، بوكيات تاع الورد وكلش. هذا هو رياض محرز، هذا هو رياض محرز يا غوارديولا. خلينا نمتعوا، خلينا نستمتعوا ودعبي علاه ما تحرمناش. لا جبت لك ربي يا غوارديولا ما تبقاش تحرمنا، لا بغيت ربي خطره اخرى ما تزيدش تحرمنا. خلينا نتفرجوا في رياض محرز لا بغيت ربي، خلينا نشبعوا رياض محرز لا بغيت ربي يا ودعم. عندنا غير رياض، معنا بالجزائر انا نشوفوا رياض محرز وصاي، خلينا نتفرجوا لا بغيت ربي يا ودعم.